Azul, مرحبا يسون مرحبا سواقي ذي تبعن سكي وغايا ضغار سلاف تجدد ناس دروسات يوث ذارو مناروك خماثيد la méthode تجدد اكو ذرني غاون la recette كي لوفيان مونج تزغيغ بلي كي كانت تسيي وكنت خطو يا ذات la recette متقارا ان شاء الله يا ربي كنت تعجب. احلى سلام لاحلى متتبعين. اليوم كولا ولات ليكم بزوج وصفات، وحده كسرة بالسانوج والاخرى لوبيان mangetout ولا ماشتو كما تقولوا لها، بطريقة لذيذة جدا. ان شاء الله يا ربي تتبعوني حتى الاخير وتستفادوا الوصفة وتعجبكم هكذا باش تعتمدوا على الوصفة هذه خاطرش لذيذة وبنينه بالبزاف. et bien sûr accompagné les frites parce que نزاب بلي لوبيا mangetout تلحو اكو les frites. هذا commencer la sauce قبي لوفيان ني اطفى تيفصل تيشيرت نزدغ كني اطفى شوية بكسوم مهوي ونخمث ال poulet parce que تلحو دي سينية سنيس تشطح بكسوم نا شطح ال poulet ال blanc surtout هاتبي موك les morceaux يمشطح. ومن بعد يا قراص تفهم surtout surtout الكزبر تحمي الكزبر شي فيفيا بركان اكو شطوح الكركم ريغاس جامبو يا اكو تغني الملح اتجم كلشي ذيقيو كم كي تزرع مقلو ذي زيت وزمور كون وين يبغانا ذيقيو ذي زيت نصونقونا ذي السمن اذيقيو اهجا غادي يقيو très bien après غادي غير تفهمي فيها كمية la recette. هنايا حبيباتي نبداو ب la sauce. نحكمو اللحم ولا صدر دجاج يتماشاو في زوج مع اللوبيا، بصلة نقطعوها رقيق ولا نطحنوها في ال mixeur بال mixeur، الثوم نخليو كلشي يتقلى، نزيدو لها نطيب بزيت الزيتون، نتوما ديروا واش تحبوا. التوابل درت surtout surtout قلت الكزبر مع اسمو الكزبر، شوية كركم، شوية فلفل اسود والملح، ونخلوها تطيب مليح. كي نشوفوها بدات يدخلها طياب نمرقوها بالماء. ذاك يطفى يعني لوفيان ني بيخت كسراس كان يخفاوني مزوره جيرتا كني تاود وريختا تفور وستيرا ثارا الملح جثت كان كني غادفور متسوية مثبا سخسيتاس. هنايا حبيباتي اللوبيا حطوها تفور، بصح كيفاش نقولوا خلوها طويلة شوية، حطوها في الكسكاس حتى تشوفوها طابت، ما تديروا لهاش الملح، طيبوها هكذاك. كي تشوفوها طابت اطفيو عليها. خاطر من الرئيسي لوفيا كاين ملح سنة la sauce ني دينا غتفا مريغث صافي غير il vaut mieux تسو كان c'est la sauce ني وتجبد سي الملح ني اتاني هي la sauce من بعد مي تبا تفغد اشكيت تفغد بنينت ماشي ذكرى parce que la sauce سميس la recette اكي تحمية تصل الكزبر تفكيس البنا اشكيت اتن لوفيا من بعد مي تبا تتويم امكا كمية la recette. حبيباتي la sauce طابت كيما راكم تشوفوا واللوبيا طابت. درك نوجدوا لها حاجة اخرى باش نطيبوا فيها اللوبيا. ذاكيا هنايا نحكموا الكزبر، كزبر مرحي، نزيدوا لها شوية كركم شوية برك باش ما تخرج لكمش صفرا بزاف، قطعه جامبو، اوراق رند، ملعقة كبيرة زيت الزيتون، ملعقة ملعقة مارغرين. نخلطو كلش مع بعض ما نخليوش هذوك المقادير يتحرقوا، ومن بعد نفرغو directement هذيك اللوبيا نخلوها تتقلى شوية داخل هذيك اسمو العقدة. داكي ثورا مي بو la sauce ني بو لوبيان ني صافي ثورا داك طفا سميس طفا طنجة نزيت الزمور طنجة la margarine طنجة الكزبر الرند شي طحمة الكركم ذا جامبو تهنجا كود قيون مليح سيسينا سراغ تفصلت كتي يزدان سنقصاد شوية سوق مزواروني جاخد الطرف شي طاح كان لكن تزمر ما استعملتي الشرط وحده سيسينا مثل نتويا مقيانوك شوية كان ازد سميرم اللوفيانيا وتتجمع تقيو ما كتسوي متكسيو البنة ما شاء الله. حبيباتي هنايا كي تقلاو المقادير الاولى نزيدو لها بصله مرحيه مع شوية ثوم شوية برك، ومن بعد نفرغوا عليها اللوبيا. كي نشوفوا اللوبيا خلاص تقلت مليح نفرغوا عليها هذا la sauce البنينه بزاف. شوفوا كيفاش تقلات اللوبيا مع البصل وكامل، ومن بعد نزيدو نفرغوا لها هذاك اللحم باش تتسب، باش البنه كامل تاع اسمو البنه تاع اللحم تدخل في اللوبيا وتجي بنينه. الله الله، ان شاء الله يا ربي تعجبكم هذا الوصفه وتعتمدوا عليها، خاطر انا ملي تعلمتها ما تخطينيش، بنينه بزاف. ني غاون مثقيا ياكلو فياني غاستسمير ماكسوم ني غيسبو ماكني ذي تزوارة. او ميم طون يعني يكون وتي متهكم دير les frites باش تاكومباني ميس لي سميس لوفياني. après مي ثويا ثقيا ياكل لوفياني كذوك سمني ذاين تسود وكليا اتسمع ال plat ال four زمرام اتتشما كاكيا مي كنت زمان مستعمل فرماج mais ونديني اختيار فرماج يهان ساكو دغيا dommage يمكن تفرغ على في اللون ودغيا غير كدو فرماج كيهان فرماج كي فاد شوي باش شبحان ماشي كي تحمي غا ورا غنيا mais واكي فاد شويو يفكي سفلا mais quand même بنينات ونديني بنينات مليح اشا ونديني غروة غروة مثلا مسا فرماج اختيار la qualité كينهان. حبيباتي كي تتقلى مليح هذيك اللوبيا مع اللحم دخلها كامل هذيك البنه، فرغوها في plat اللي يدخل الفرن. الا حبيتو تاكلوها هكذا كلوها بنينه، الا حبيتو تديروا لها شويه فرماج من الفوق لازم تختاروا النوعيه الجيده تاع الفرماج، خاطرش اليوم راحت لي في الفرماج، الفرماج تاع اليوم ماشي مليح. انا نحب اللون هذاك اللي عنده اللون الاصفر، هذا جاي كيما الحليب. voilà ان شاء الله يا ربي تعجبكم. بعد نقول لكم دخلوها لل four، خلوها طيب، ما بيت طيب هذيك اللوبيا نوجدوا مع بعض الكسره. ذاك قرمنا نحوج ولا نرقاق، نحوج شويه السانوج، ثم جايت السكر، الملح، نفسو فنجان الزيت، خلطات entre زيت الزمرك زيت نصانكو، ثم جايت كاع تمثوت هات نجمع سوامان كمية la vidéo تويم امشي تجمع. حبيباتي هنايا الكسره تاعنا نسحقو فيها سميده رقيق، شويه سانوج، شويه اسمو خميره الخبز، شويه ملح، ملعقه كبيره سكر، نص كاس زيت، ومن بعد نفرغ هذاك الزيت نزيدو عليه الماء، نخلطوهم مع بعض، ومن بعد نجمعو الكسره تاعنا بالماء. ما لازمش تكون قاصحه وما لازمش تكون طريه باش هكذا تجي الكسره تاعكم كيما الكاطو وتجي بنينه. الله الله، كملوا la vidéo، شوفوا كي الخطوات، تبعوا يديا كيفاش راني ندير، خاطرش هذه الخطوه مهمه جدا. ذاكي ثورة ما سترى ما نشطح شطح كان ولكن وندتفغ حيويه وندتفغ تاقورات هي قتي بين وبين، ايوا كنا ندفع الكسران وانا ملي كاطو ودفع تاقورات ودفع تيقاق ماضي ماضي ما تستتم ادفع كان شكيت كمية الثبات كان فاسني وتويم امشي ادفع الكسرانة غير وساكي غا غير وساكي. كما العادة انايا ما نحبش نعجن في الجفنة، نحيتها فوق سطح العمل وبديت ماشي نعجن شغل نقطع فيها باش هكذا يندمجوا برك هذوك المكونات مع بعض وتولي ملساء. وبري نحبس كما راكم تشوفوا، نقطع فيها تقطع حتى تولي هكذاك ملساء. وبعد نقطعها خرجوا لي زوج كسرات ولا زوج كسرات، voilà نسقمهم مليح après نبداو نطيبوهم. اذا ما كتوايم صافي ماشي ذا نارو كي تارك هذا شيخ كان شي الخانه هذا نيكزوم après مي تبدا كي ثوغا تيقاق دينا تيزما ça dépend la quantité ثارام كاين فاتيد كان سنة قريصين تقاذا سيما كان ديحمو وفرحني كاع تسبا. ومن بعد هذاك الصيغ تتقا يوث يوث تتويم أمكا تقوا وتويم أمكا تتسبا وتويم أمكا تفغرو من غير وساكي. حبيباتي هنايا كل واحد كيفاش يحبها، كاين اللي يحبوها رقيقه كاين يحبوها خشينه. حنايا نحبوها بين وبين، ما نحبوهاش تجي كيما المطلوع، وما نحبوهاش تجي رقيقه كيما les gâteaux. donc هنايا نقول لكم كل واحد يدير كيما يحب، بصح كيفاش يقولوا، حاولوا جيدا باش تخرج لكم الدورة، باش هكذا حتى باش هكذا كي تطيبوها تعجبكم وتجي لكم الخدمة متقنة وتجي الخدمة تاعكم شابة. تبعوا برك كيفاش ندير فيها، كي تتعوج لكم قلبوها وتتسقم بالخف، خاطرش كي تحاولوا تسقموها وانتم ما قلبتوهاش تتعوج. شوفوا كيفاش ندير هنايا، تسيو كيفاش تسقموها وتجي لكم مدورة. ذاكي ثلاثكم الصيغات السبويا ثاقي تيسناتني ثمزورتني ثبا. خمرتيت plusieurs fois دي la chaîne. ان شاء الله يا ربي تغيما les vidéos نظن وين يبغى نمشي سبويا en détail. ذاكي المهم خمرا عند les étapes ني ما كاين يتخيض على الكل. اثنا نمشي دفاغ تفقد اشكيت. هاي لك الكسرة تاعنا كيفاش خرجت، خرجت ما شاء الله، خرجت كيما les gâteaux تقول كاطو ماشي كسرة. وجات بنينة تاني بالساندويتش. ان شاء الله يا ربي تجربوها وترجعوا لي بالخبر في les commentaires. ذاكي ثلاثي ديك الزماغ وتويم مشي دفاغ تفقد اشكيت franchement تفقد الله الله. ان شاء الله يا ربي تتجرب. حبيباتي لو وصلتوا لهنايا ما تبخلونيش بال j'aime، ما تبخلونيش بال commentaire شباب، باش هكذا كولا يكون عندها ال courage باش ندير ديما les vidéos اللي تستفادوا منهم. ان شاء الله يا ربي حتى نتوما تعاونوني. ما تبضم دار ذاكي ثلاث j'aime، ثلاث commentaires، كني toujours ودسوسو جديد. كما يذكر la vidéo متسقعة ان شاء الله يا ربي كنت تعجب. وتويم البلان مستقعة مش دي فام بعد ميكبا. هاي ليك الكسرة تاعنا قطعتها، هاي ليك كيفاش خرجت، خرجت شابة. داك تشوفوا كيفاش خرج اسمو ال plat تاعنا، خرج يشهي، خرج بنين بالبزاف. ان شاء الله يا ربي تسيوه حتى نتوما وترجعوا لي بالاخبار. اثني هي ال plat على اش تسوجد والسقي وجدار كل اللوفيا ني تبود اشكيت نعاود كان dommage فرماج ني دا جيفيرا puisque la couleur نس تشبحاتي ديا جيفيرا sinon le goût نسيها. وندينيغ سيحتي تزرع بلي كنت ندم إمارة ثلاثي دامرة صادوسي وتويم أمشي دفاع لوفيانا والسقي. حبيباتي هنايا اللوبيا تاعنا خرجت ما شاء الله، خرجت تشهي، خرجت بنينه. ان شاء الله تسيوها. باك قلت لكم كي تسيوها لا حبيتو ديروا لها فرماج خيروا النوعية الجيدة باش هكذا تعبكم ما يروحش هكذاك، باش تفرحوا بالنتيجة اكثر. الوصفات تاعنا واجدين ان شاء الله يا ربي عجبوكم. كملوا la vidéo حتى الاخير حتى يخلص. انا نقول لكم شهيتكم في الجنة، خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله. اثنين هي les plats والسقي وجدا فغندش كيثن فغند فنينيث ان شاء الله يا ربي هني تسيم وتندم ايمالا. كمية la vidéo ما تقالها حالة ما تكفى، ايوا كني اتاونا بشوية كولا او ندينيغ بضاضة ثقالة جاكم دي لامان جاكم دي ثلويث على فيديو نظام ان شاء الله ما يضوحنين.